عندنا واحد. السلام عليكم. اليوم غادي نمشيو لجهة الرماني وبالضبط منطقة زحيليكا. بزاف ديال الناس كيسمعوا بهذا الاسم ولا كيستعملوه في حياتهم اليومية، يعني كيضربوا به المثال. فلا بغى يشد فيك شي واحد ويضحك معاك فكيقول لك مالك انت واش جاي من زحيليكا. ولكن واش حنا عارفين القصة ديال زحيليكا وفين جات؟ فبزاف ديال الناس كيحسب لهم ان زحيليكا ما كايناش في الخريطة ديال المغرب. فالقصة كتقول ان زحيليكا هي واحد المدينة ولا قرية صغيرة كاينه في جهة الخميسات، يعني تابعه لجهة الرباط. هي قرية ريفيه تسمات زحيليكا نسبه لان عندها واحد العين كبيرة. كانوا الناس فاش كيبغيو يدوزو من تما كيوقفوا في ديك العين، وكاينين بزاف ديال الصخر فولادهم كيمشيو يتزحلقوا في دوك الصخر. فكانوا كيقولوا ليهم واش درتي زحيليقه، يعني تزحلقتي في داك الصخر ولعبتي مزيان. فحرفوا الاسم وسموه زحيليكا. وقبل كان سميتها كاب كريستيان نسبه لواحد الضابط فرنسي اللي كان مشرف على ديك المنطقة ديال زحيليكا، ولكن كان توفى في معركة الفج وداروا ليه واحد التمثال في السوق ديال الخميس ديال زحيليكا. ولكن في 2008 فاش بغاو يعاودوا يبنيو السوق طيحوا داك التمثال ديال داك الضابط.